هلو حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. اليوم راح اسوي وياكم سلطة الشوندر. هنا عندنا طبعا الشوندر احنا سالقيه ومقطعيه، وهنا عندنا نص ليمونة، وهنا عندنا المعدنوس، وهنا عندنا الرمان، وهنا عندنا الملح ودبس الرمان. هسه راح نروح وانتقل وياكم للفقرة اللي بعدها. هسه هنا حبايبي رجعت لكم بهاي الخطوة. هسه ايش راح نسوي؟ راح نخلط كل المكونات، راح نخلي كل المكونات. هنا عندنا المعدنوس، وهنا عندنا الشوندر. طريقة التقطيع حسب ما تردون، يعني أنا مسويته هيك على شكل أصابع يعني طوال. هنا عندنا الرمان، وهنا عندنا الليمون، عصرة ليمون راح نعصر عليه، وهنا عندنا دبس الرمان. هسه راح نسوي دبس الرمان ونخليه. لحظة نسدود هذا. هنا عندنا دبس الرمان هنا. أنا أحب دبس الرمان بهاي الزلاطة. وهنا راح نخلي رشة ملح. هسه راح نروح وارجع لكم بالخطوة اللي بعدها. هسه هنا حبايبي رجعت لكم بالخطوة الأخيرة. خلطنا كل الخضار وخلينا زيناها بهذا اللالنجي، خلينا عليها، وإن شاء الله أتمنى تجربوها إن شاء الله، لأنه هذه كلش بيها فايدة. شوندر كل زين للفقر الدم، عندكم المعدنوس أيضا بألياف كل زين، الليمون كلش بفائدة كبيرة، كله بفائدة. فأتمنى تجربوها وتسووا لي لايك وتدعموني باشتراك وتدعوا لي. مع السلامة.